السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو النهاردة هيكون زي ما هو باين في العنوان كده معاكم، البرسيم لطيور الزينة. البرسيم لطيور الزينة. انا جايبه يا جماعة البرسيم اهو. البرسيم اهو، ده برسيم هتلاقيه بيتباع عادي اهو. هو ده. بصوا يا جماعة العصافير عايزة تاكله اهي. حزمة بجنيه تقريبا. بصوا العصفور اهو. بص ده كمان. كل عصافيرك لها اقبال عليه اهو. وهو ده كمان برضك. بصوا كله ليه عليه اقبال، يعني ما فيش عصافير ما بتحبوش. لازم يا جماعة اول ما تجيبوا تغسلوا غسلة جميلة جدا جدا. لو عندك الفيركون اس تغسلوا بيها، بس انا مش متوفر عندي حاليا، فاغسلوا بمية عادية. وهوريكم بنقدمه لطيورنا ازاي. وقبل ما نبدأ الفيديو تنساش بقى تحط لايك وتشترك في القناة، عشان الفيديوهات اللي جاية ان شاء الله هتكون جميلة جدا جدا جدا. يلا نغسله ونرجع لكم تاني. اهو يا جماعة غسلناه بالمية، والعصافير عايزة تاكله ميتة عليه. فانا بيكون جايب رابطة كده، فانا بفك الرابطة اهو. هيقع مني في الارض. باجي جاي فكك الرابطة، باجي جاي راكن شوية، وبجيب كيسة سودا بحطهم فيه. يعني انا بحط لكل قص عودين او 3. كل قص عودين او 3. ده يا جماعة بيساعد على الذكر في تخصيب البيض، وبيساعد على حاجات كتير. وان شاء الله الفيديو انا هيعجبكم باذن الله، وما تبخلوش على صفركم باي حاجه. وهنقدم لكل قص اهو. اهو يا جماعه بصوا العصافير اهو. ادي كده عود اهو. ده عود بس هو طويل قوي. هقصه كده اهو. استنى طيب. ادي عود. اجي جاي واخد العود التاني اهو بردك. ادي كده كل قص عودين اهو. كل قص عودين اهو. كل قص عودين اهو. والنتاية عايزة تخرج تاكل اهي. اهي خرجت تاكل اهي، مش خايفة يعني اهمت. كل قص عودين فقط. وهنيجي على القص اللي فوق، الجزء اللي فوق اهو. ده جزء كمان اهو. اهو بحطها في الارض اهو. كل قص عودين بس، او ممكن تزود 3 عادي يعني ما بتفرقش. بس ما بتحطه مرتين في الاسبوع بس، عشان خاطر ما يجيلش لعصافيرك اسهال. انا هنا حطيت عود بس واحد، هيجيب العود التاني اهو. وتنقي البرسيم يا جماعه يكون اخضر اخضر، ما فيهوش ورق دبلان ولا كده. ده كله حلو اهو. بسم الله ما شاء الله يعني. اللهم زد وبارك اهو. اهو يا جماعه. اجي جاي اقصص دي كده، اجي جاي مقدمه لطيوري اهو كده يا جماعه. بصوا كل قص معاه عودين اهو. اهو بسم الله ما شاء الله بياكلوا همت. العصافير هيكون عليها اقبال جامد، بس قبل ما تقدمه تكون غسله جدا. وان شاء الله يا جماعه مع العلم وصول قناه 150 مشترك ان شاء الله باذن الله هنطلع الزغلوله ده هديه للمشتركين القناه. اهو يا جماعه النتايه اهي. الذكر قصدي لا مؤاخذه. والنتايه تخرج اهي. النتايه خرجت وبتاكل مع الذكر اهي. والنتايه اللي تحت هتخرج اهي.
ذكر البادج اهو يا جماعة اللي تحت اهو، هو مسكها تحت رجله وعمال ياكل فيها. سبحان الله اهمت. اديني نبهتلكم يا جماعة ايه، ان شاء الله باذن الله دي هتطلع لو وصول قناة ال150 مشترك ان شاء الله باذن الله هتطلع هدية لاحد المشتركين من القناة ان شاء الله باذن الله. اهم يا جماعة اهمت. عشان نستمر بنشر المزيد ان شاء الله باذن الله. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع العلم يا جماعة اسمه ايه ده، البرسيم بحطه في كيسة سودا زي دي كده اهي، في كيسة بيضة قصدي شفافة او سودا، بحطه اهو، بحطه في ارضية التلاجة من تحت، بتقدمه في الاسبوع مرتين فقط لا غير. متنساش بقى تحطوا لايك وتشترك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.